والله شحال ما درناش ال live حبابي. اليوم باش نديروا ال live. قول لهم برايم، برايم قول لهم، قول لهم. اليوم بيديروا ال live نهضروا على الطاكسيات اللي راهم دايرين العجب في البلاد. برايم. قول لهم يديروا abonner برايم. يا خوتي يطلعوا لنا compte. هيا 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 برايم الله اليوم ان شاء الله نديروا على 10، السمع 11 عندنا تاع فرنسا و10 عندكم. قول لهم، قول لهم مفاجآت، قول لهم ان شاء الله مفاجآت وكاع. ان شاء الله مفاجآت خوتي اليوم، اليوم مفاجآت. عبر برايم، برايم عبر. مع من جنب؟ مع مراد. هيا خوتي، يا خوتي، هيا هيا هيا، راكم جايبينها. هي راهم يطلع لها ال live. هي راه ديما ديك تاع طلعوا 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 1 2 3 4 5 طلعوا طلعوا. وهذا خونا رضا الحلاق تاعي الماهر عربة موشنت. هذا تشوف رضا راهم dédicace الرضا، راه هو في ال live. السلام عليكم، ان شاء الله dédicace الرضا، ربي يحفظه وربي يطول في عمره ان شاء الله، وربي يفتح عليك رضا وراك رابح ان شاء الله. راك رابح رضا، راك رابح. مالك حبست ابراهيم؟ هذه كاع ربي شبي تهدر. Merci à toi, Dodo. سيدي حفاف ديت دورات. الو ابراهيم، هذا رضا صاحبي حلاق الماهر. ابراهيم راك تشوف فيا حبيبي؟ الله يحفظك ابراهيم، الله يسترك حبيبي، الله يحفظك ابراهيم. امين امين. الله يسترك، ربي يفرحك ان شاء الله. امين امين. ابراهيم السلام. جنات اختي كي راكي؟ صاحبي ابراهيم غدوه راجع عندي يوسف بن درهم. قول والله ما حلبنيش. جاي عندي غدوه ولا لا بيجي؟ والله ما حلبني. يا ديروا صاحبي abonner، ديروا له صاحبي. ابراهيم هذا راهم يدوا فيديو تاعنا. هذا السيد احمد، هذا السيد احمد هذاك راه داير front compte تاع حمزة. السلام عليكم. الله في ابراهيم. عليكم السلام. نموت عليك ابراهيم، ابراهيم bling bling، وابراهيم زكروت. تحياتي لكم من la Suisse. سالم الله يحفظك. وانا مشرف كمالخ ومتنس، انا متنس. الله يحفظك حبيبي. اي تحياتي يا خب، اي تحياتي لابراهيم bling bling، او تحياتي ليك خويا رب نبغيك. ابراهيم دير له dédicace، سموه سليم، دير له dédicace ابراهيم. non كمل، انا كمل مش متنس. اي متنس كمل، كمل سويسري من la Suisse. ابراهيم راه معانا؟ هرب هرب. bling bling. بصح شوف نعطيك حاجة، bon هذاك الشيء من عند هذاك سق على بابا. هاي حمزة بدل ال compte تاعو مش يحل بزاف. ايه حنو حمزة عبا نقول لك انا répondi عليه، انا répondi على ابراهيم. هذاك شو كمل ابراهيم خويا. دقيقة دقيقة كمل، دقيقة دقيقة حبيبي. وعندي عليه انا نعرف عليه حمبوك ناظر. انا répondi s'il te plaît. Non non ça y est non هضرتها. répondi كمال، كاين كمال. Non parce que دخلوا في رب ال jeu تاع ناظر ابراهيم حمبوك. ابراهيم جبدها. ابراهيم خاف منك دقيقة غادي نجيبها ونطلعك كمال صح. ابراهيم خاف منك. لا دوك نعاود لك. انا معك انا. اي ربي يخليه غير باش يطلع كمال. اسمع parce que انا باين نحكي لك لا باين نحكي لك. دوك ندير لك abonné وعيط لي في ال privé كمال، عيط لي في ال privé صح صاحبي، عيط لي في ال privé. لا دروك انا عبالك راني بالعو دروك نستنى بلينك بلينك نقول انا نبغيك. لا حبيبي خويا دوك نعاود لك حبيبي خويا العزيز، دوك نعاود لك. في النوم باش تعاود. كمال خونا ناس ملاح مسكين، وابراهيم خاف منه، ابراهيم خاف سيد احمد. لا خاف منه لا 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 هو مسكين والله موالف خطره طلع معنا فاني خطره مسكين ناس ملاح هذا غير لا غالب. شوف انسان كي ربي ان شاء الله يقول لك انا شوف انسان jamais يستهزأ بخوه و jamais يهضر على خوه، خونا هذا يبغينا وكاع كل انسان تقدر عليه في هذه الدنيا، راكم فاهمين. الانسان معليش هو طلع لا غالب عليه، يعني الارادة تاعه بغى يطلع معنا يهضر معنا، mais انسان ما يطيحش بخوه ولا راكم تعرفوا. نيشان ما ربي يعافيه ان شاء الله. حمزة كراك داير زكروط لي يشوف من تحت هو direct او بلينغا. واه سيدي احمد كراك ابراهيم لاباس؟ والله لا غاية. مرحبا بكم. الحمد لله. ملاح. كاين الدعاء يقول لك الله كاين الدعاء كي تشوف هكا حالات كيما هكا انسان يقول دعاء بما ابتلاه ولا كيما نقولوا اللي مريض الله يشافيه. والله خونا والله لما كي خطره طلع معايا والله طلع خطره معايا مسكين معليش والله. دقيقة خوتي جنات قالت لك طلع لي زكروت، زكروت عطاها direct. خاف منه وقيله، خاف من السيد، خاف واه. اي ابراهيم واد السخانه راه كاين اليوم حي على السرات. سيد احمد، ها سيد احمد شوف سيد احمد لا سخانه لا سخانتين يا ولد عمي راه كاين السخانه اي قريب 40 درجه. راه 17 degrés. البحر امامكم والعدو وراءكم. صحيت. Bonjour de Marseille. اول اطلع اطلع روح شوف سيد احمد، روح نروح شوف روح. قول جاب براكه سيد احمد. سيد احمد انا مش عم درناش ال live اللي ما نديرو ال live اخويا. سيد احمد انت مروتري. شحال راهي درجه الحرارة سيد احمد؟ لا لا مش لف من ابيض مدجاجه. يا الله يبارك. الله يبارك فيك. ودي سخانه والله لا سخانه. ابراهيم كان هنا طلع، ابراهيم كان هنا. حمزة يعرفني. ابراهيم كان هنا طلع، ابراهيم كان هنا طلع بلينغ بدرا. Connexion عنده كرينكس. عندي ولا عند ابراهيم؟ بلينغ حمزة ورا مش يبان. مش يدير live بزاف هذو الايامات حمزة. اليوم ان شاء الله خير. والله لا غالب، والله لا غالب. معليش ربي معاكم، ربي معاكم. ابراهيم يا طلعوا ديروا لي abonné لصاحبي، ديروا abonné لصاحبي. مرحبا بك ابراهيم. ابراهيم حبيبي. Oui الله يحفظك. امين امين. اي ابراهيم الا بغيتوا ربي ديروا لي abonné. السلام عليكم. سلام. درنا لها abonné ابراهيم، درنا لها ما بغاش يرد ولا ما كذبش واقيلا ما عرفش. ها يا خوتي يا خوتي يا خوتي. وما من خوف. بلينغ السلام عليكم، مرحبا بك سمرة. من خوف ما مسكينه ما بغاش ترد عليها. بلينغ انا درت abonné بزكروطه. او لازم خوتي لازم يطلع على ال live شحال ما راهمش ابونينك بزاف ابراهيم ما هم هادو. بلينغ كاع abonné كل واحد يابوني بلينغ. عندك دقيقة الحز. هيا وصلوا لي 1000 يا خوتي يا خوتي لا بغيتو ربي. وجماعه اللي رانا في ال live كاع abonné خويا. بلينغ normalement هو راه ميرسلو له هو ماشي abonné. abonné بلينغ. شا قلت لي؟ والله ما سمعتك سامحني. قلت لك normalement راني abonné، شوف هو اللي راه يعاود يرد abonné، هو يعرف ابراهيم يعرف صاحبي يعرف، ديروا له abonné. هيا راني درت له abonné، راني داير له normalement. abonné ابراهيم تاعنا، ديروا لي abonné لصاحبي. انا داير abonné كاع الجماعة، سيد احمد خويا ابراهيم. oui السلام عليكم. oui محمد. واه مرحبا بك. ارسل لي جرو ولا حاجة، ارسل لي جرو. البارح ارسلت واحد البلينك ما شتاش. ايوا هذاك كنت ارسل لي جرو يديروا عليه les abonnés. بلينك البارح ارسلت لك واحد ما شفتهش كنت لاهي. واه البارح ارسلت لك واحد ما شفتنيش كنت لاهي مع ال live. انت ما محمد خويا، محمد حبيبي ايوا حتى من كوبيت ال live باش تخصص j'aime صاحبي، والله العظيم حبيبي سامحني. والله ربي يحفظك. وجات هاي 4 ورقات مع ابراهيم على هذيك شغل. هالك راني متهلي في ابراهيم. شوف هالك راه يرسل لك. شوف ابراهيم شوف. راكي محمد. السلام عليكم جارح حبيبي. سي دمو رسلت لك سي دمو تو j'aime ما نرسل لكم. ابراهيم هو السخانه اللي مش هذا اللي abonné جابني محمد، اللي abonné تاع بعد abonné زكرو صاحبي. لا ندير له ابراهيم دوكنا ما نقدرش ندير له دروك الا بط. يا ربي حمزة ما يضحكش عليك. حمزة كل اليوم يا مش عمل درنا ان شاء الله شعال اليوم. بلينغ ها بلينغ الوقت طيب. واه حبيبي هذاك اللي كلاشا زكروط البعره هذاك راني لقيته. لا والله لقيته، قلت له انت علاش تهضر في ابراهيم؟ قال لي انا ما قلت والو، قلت غير مذاكرة كبار وصاي. قلت له هذه الناس يقولوها. ماشي حق عليه والله ما حق عليه كاع. ابراهيم والله الذكر صاحبي نهار اللي يديها مير مقاتل ديزات مايكو مونتخ توا ابراهيم قالت لك نهار اللي ذكروا في لي مير فيما غادي كاع يتخافوا منه يكون عندها النفوذ CNANBB هذا سموه الحزب تاعه الساف، والله واحد ما يهضر معاه. رانا معاه الساف، رانا مع حزب الساف. خاف منه. قال لي انا ما قلت والو، قلت غير ابراهيم مذاكرو كبار. قلت له قال لي صاي ما نزيدش نعاودها. لا زعق عليه يا محمد ها. هذوك اللي جالو ابراهيم ما نديرش عليهم. يا محمد ها. واه ابراهيم. يا محمد واه. قلت لهم نهار اللي نديها امير، نهار اللي نديها امير حرام قلت لكم حطيت لكم القرعة تحت فوق الطابله. قلت لكم ابراهيم زكروط اسمع. يا محمد ها. واه يا محمد ها. واه يا محمد نخلط. واه ابراهيم اسمعني. نخلط لهم القرعة تاع البن مع الشامية مليحة. اي صاحبي نهار يدير مير ولي واحد ما يزيد يحكي معاه وما كاش اللي يوصله، ولي كلاشي الحبس، اللي يضحك حبس، اللي يقول لها صباح الخير الحبس، ما كاش زعقه ما كاش. يا خوتي يا خوتي يا خوتي بليك وين ابراهيم باش دروك الناس اللي يخافوك واللي ما يكلاسوك واللي ما يهضروش عليك، قول لهم اللي يغلط معايا حبس، اللي يضحك معايا حبس، اللي يبكر حبس، اللي ما يدخلش حبس. وين تا ال vote بلينك؟ وين تا باش طلع لها كاع الصغارين يفوتوا عليه؟ لا اليوم الحملة اليوم سحب اللي نهضروا عليها هذه اليوم. ان شاء الله. بلينك على بالك قالوا لك، قال لي راني مع ابراهيم. حمزة انا توحشته. ابراهيم انا قالوا لنا تبان لي غير ما تدخلهاش معاك في لاميريو. ابراهيم ابراهيم حمزة رانا راك داير حمزة رانا live، ها رانا مع ابراهيم. راه داير عليك نداء، قال لهم توحشت حبيبي ومانيش نرقد بلا حبيبي. والله تعطينا 2 دقائق تجي تطلع live. نصلي العصر اخويا، العصر قدم، نصلي العصر. هي صح، الله يبارك لا يقبل. يا خوتي يا خوتي يا خوتي يا خوتي. هي صح، هي صح حمزة. شوف شوف ابراهيم ولا حمزة ولا تشوف فيه ابراهيم. ها حمزة او كي دايرك مليح؟ القلوب عند بعضها على كي دايرك مليح؟ قال لك داير عليك نداء، ما قالوا لك؟ قال لك كنت داير عليك نداء البارح، وبارح مسكين حمزة بروحه كان مريض وكاع، وقال لي نحس روحي باين موت كاش ما حاجة ولا راه مخلي عندي واحد الرزق ابراهيم. البواشر قلبوه البارح، البواشر قال لهم بواشر قلبوه حرقك ولا. ابراهيم صاحبي انا درت عليك نداء البارح، قال لي وقفت البارح ما وصلوش، ما وصلوش الاخر. قال لك البارح لي complet نبكي عليك زكروت. شكون حمزة؟ حمزة ولا يبكي عليك. واه اقول لهم يديروا لها abonner بلينك كاع ماشي يطلع لكم. حمزة هيا تعال باش préparer ال live تاع الليل نقول لهم. هيا بلينك السلام عليكم خويا، الله يحفظك ان شاء الله. صح خويا، هيا تهلا في روحك، السلام عليكم. دوك يجي حمزة ابراهيم، دوك يجي حمزة ونزيدو نديرو دي ابراهيم. ابراهيم واه هو سخن شحال اللي حقد حبيبي. واه شحال حقدت ابراهيم؟ صح دوك شوف. هيا محمد. سيد احمد. واه سيد احمد. غادي دير لي les abonnés، زيد غادي نعاودك، غادي سينالونا حبيبي. رد لي abonné ابراهيم. ما فهمتكش بلينك. مشي عليك على دير سيدو راه يسوقو وال signal يوصلني. ايه الطريق بلينك. سقسي ابراهيم شحال من درجه الحرارة دارتها. اجا ابراهيم اللي ما يحوس على les abonnés شاشره هذا بسم الله. ايه بصح هيا طلعوا لنا كون خوتي الا بغيتوا ربي. الله يرحمكم شوابين اللي عنده امه ميته، اللي عنده جدته ميته، ربي يحفظكم خوتي. ربي يرحمهم. السلام عليكم. السلام. كي راكم دايرين لاباس؟ ورحمة الله. ولا لا غاية. الحمد لله. والله لا توحشناك يا ابراهيم، والله مشى كاع وين كنت. ها؟ درت لها abonné ولا ما درت لها؟ الله يسلمك الله يسلمك. السلام عليكم، صاعدكم. الله يسلمك. السلام ورحمة الله. ابراهيم كان اخويا. توحشتك. الله يسلمك ابراهيم، درت لك abonné ابراهيم. الله يسلمك يوسف. هيا ديروا abonné كاع ابراهيم، ديروا abonné. هيا خوتي اللي عنده تراكتور واللي عنده ماشينة تاع الدالا يدير abonné. كاع عندكم les abonnés. يلا خاوتي ديروا كاع abonné لابراهيم، يلا يلا. مازال ما زادوش من الساعة راه 374. هيا ديروا له abonné جماعة. هيا يا خوتي هماكم هبني ابراهيم، كلهم كلهم ربي كلهم. هيا ديروا abonné، ديروا له ديروا له باش اللي يدير live راني partagé ت، راني partagé ت. هيا يا خوتي ديروا abonné زكروت. ابراهيم قول لهم جميع اللي يدير لي abonné رجعها له. ابراهيم قول لهم تاع باش ت attirer الشعب، قول لهم شوف اللي يدير لي abonné نرسل له سبع. ابراهيم ابراهيم ابراهيم. هيا خوتي اللي يدير لي abonné نرسل له سبع ولا نرسل له قط. هيا ابراهيم خالد راه في les commentaires كتب لك، قال لي تحية شوشع contre على زكروت. هاولي خالد يكتب لك شوف. لا ما نتفاهموش. خالد امالك اقسم بالله خالد صاحبي مش عاجب بيناتنا. تاع ابراهيم عبالك باللي هذا خالد راه دوكا يدعم في شعشع، راه يقول لهم تحية شعشع وما تروحش عند زكروت، وانت déjà راهي غيظتك عمرك. ورانا نهضروا غير على هذا الشعشع شعشع. ابا هو قال لهم باللي تحيا الشعشع وما تروحوش عند زكروت. شوشع علاش بيولي والله صحيح ابراهيم، والله صحيح، صح والله صحيح. شوف يولي. والبارح تاليا بلينك يوسف نهار اللي روحنا عند الرادياز طيب كي ولاو يديروا له مطلعينه جاينا يجروا به tribune تروح tribune. بصح خالد علاش قال لك؟ خالد قال لي ابراهيم كان يتكبر عليهم ما جاوش عنده. خالد قال لي يكذبوا كاع الدنيا تصورت معاها وكاع الدنيا جمعت معاها وكاع الدنيا. لا خالد قال لي كان يتكبر. سلام سلام كاع الدنيا يكذبوا، ما كاش منها هذه. انا ما نتكبرش على الناس. خالد عليك تكذب، عليك تكذب. ابلينغا اخويا اسمع، شوف ابراهيم راه كاتب سمو، قال لك راه كاتب سمو زي الشرود، يقول له يبدلوا. بصح en anglais CH تقرا زاكروت. اسمعوا، هذا خالد، هذا السي خالد كان صاحب ابراهيم ودروك خدعه، ودوك راه يدير الحملة للتوشع، وراه يقول لهم مالك. شوف ال commentaire يقول لهم، قال لهم مالك والله لا تكسبش العالمية. جامس قراتشو كاتب خالد في ال commentaire تاع خالد. واه خالد والله خالد واه واه قراتشو محمد، قراتشو قول زكروت، قول له تشو. اي خالد خويا هذه والله مع عقلية محمد رسول الله، مع عقلية هذه والله ما خدمة راك تخدمها. البارح فاني طالع مع هذيك تاع شلف تقصف في ابراهيم. شوف راه يدير تحريك للشعب. تحية شوشع عليك خالد، شرا يقول ابراهيم؟ قال تحية شوشع وخطيكم من زغروط. يا درا ابراهيم يا صاحبي اقلع الستار، اهدر صاحبي، اهدر له، قلع له. بصح خالد يلا ابراهيم اقلع الستار، اقلع الستار. شادي تحية شوشع و contre على زكروت. والله ما هدره ذي كاع خالد، والله ما هدره. ما هدره. دير كدا حداك، دير لها كيلو تاع couche. اي خالد c'est moi les comme اخويا، c'est moi les comme. Oui. هيا يا جماعة ديروا abonner لزكرو، ديروا له abonner، ديروا له كاع abonner خاوتي، ديروا له كاع abonner، يا compte تاع جديد. هيا يا جماعة ال double ال double ال double جماعة ال double ال double. ابراهيم هيا راه طالع في 400. هيا الرب اقول لك شحال لحقت السخانه اليوم. خاوتي abonner زكروت خاوتي. بصح ابراهيم ما يستاهلش abonner تاعكم. ابراهيم شحال دارت السخانه؟ ابراهيم انت سيدي احمد البراك تاعك شحال راه داير سيدي احمد؟ اخويا سيدي احمد اخويا اقول له قال لك مرحبا بك في تونس، الا تعرف تونس. محمد ها شكون ما يعرفش تونس؟ جاك خوتو. لا ابراهيم طلع لي شوية les abonnés، طلع لي ابراهيم يعرفها، يعرف تونس. انا راني نطلع لك ابراهيم، بصح راني باغيك تعاود تقصف هذاك البعره. هو نعاود نقصفه هو ان شاء الله. ابراهيم قلنا شحال لحقت السخانه اليوم. هادي انا وين شتاه؟ لا هو السخانه اليوم السخانه قوي كاع. ذاك واحد دقيقة تعطوني شوية سكات برك خوتي، الله يفتح عليكم، بين نهضر مع زكروت صاحبي. زكروت نديرو mute. واه دقيقة. زكروت راك تسمع فيا؟ واني نسمع. ابراهيم راك تسمع فيا؟ راني نسمع. واه سيدي احمد راه يترشق بيك حبيبي. عزيز ربي سيدي احمد ربي علاه. اي ترشق. اليوم في شنو في لعقد 50 سيدي احمد؟ ابراهيم ماني ترشق. السنة لازم ندير هذوك اللي يجي يعوموا في البحر. يا خوتي طلعونا ال compte. هيا شكون اللي عايد مصطفى؟ واه سيدي احمد انا معاك خويا. اخويا اسمع، قال لك في شلف اليوم لحقت 50 46. لا 40، لا يا ربي 37. سلام كريم. لا دي 46 هاي مكتوبة امامي كومونتو. ابراهيم قول لهم بارطاجوا ال live. L'équipe عليكم السلام. L'équipe الجماعة اللي راكم في ال live، الا بغيتوا ربي اي واحد راه في ال live معنا يبارطاجي هكا، نطلعوا ابراهيم نطلعوا له ال compte مسكين يستاهل والله. Voilà انا بارطاجيت له، نزيد بارطاجي له دروك. Partage. شوف. دوك نجيك رضا. ابراهيم ابراهيم شنو هذوك اللي يديروا يقووا الحس في la plage وكاع، شنو تقول لهم؟ connexion عندنا قليله. شوف ابراهيم ابراهيم شوف ابراهيم انا بين هود البحر بعد نعيطك. اصبر زكروت ثلث ساعة هي ثلث ساعة صح صح.